الحمد لله الذي نشأ وبر وخلق الماء الثرئ وأبدع كل شيء وذر. موضوعنا لهذا اليوم هو عن الرمان. هو ثمرة مستديرة الشكل تتميز بلونها الأحمر الزاهي وقشرتها السميكة والجافة. يعتبر الرمان من الفواكه الشتوية المعروفة بطعمها الحلو والحامض في الوقت نفسه، وتحتوي على بذور صغيرة داخل فصوص اللب. تمتاز الرمان بأنها ثمرة مغذية وغنية بالعناصر الغذائية، فهي مصدر جيد للفيتامينات والمعادن والألياف الغذائية. كما يحتوي الرمان على مضادات الأكسدة القوية مثل البوليفينولات والفلافونويدات التي تساهم في حماية الجسم من الأضرار الناتجة عن الجذور الحرة وتعزز الصحة العامة. يذكر الرمان في القرآن الكريم في عدة آيات، وعلى سبيل المثال: فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان، حيث يشير إلى أحد الثمار الجنة التي ستكون نعمة للمؤمنين في الآخرة. من الناحية الطبية، يعتبر الرمان مفيدا في العديد من الأمراض والحالات الصحية. يحتوي على مركبات تساعد في تعزيز صحة القلب وتقليل خطر الأمراض القلبية. كما يعزز صحة الجهاز المناعي ويساهم في مكافحة الالتهابات والأمراض المزمنة. وقد أظهرت بعض الدراسات الأولية أن الرمان قد يكون له تأثيرات مضادة للسرطان. وفي الحديث النبوي، وردت بعض الأحاديث التي تشير إلى فضل الرمان وفوائده. على سبيل المثال، يقال أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: الرمان والزيت مثلا للمؤمن، فكلياهما يحتجبان وينوران، مشيرا إلى فوائد للتغذية وللصحة للرمان. يستخدم الرمان في الطب القديم والحديث في عدة استعمالات، بما في ذلك علاج بعض الاضطرابات الهضمية مثل الإسهال والغثيان والتقيؤ. كما يعتبر منشطا طبيعيا للشهية، ويمكن استخدامه في تحسين صحة الجهاز الهضمي. وتشير بعض الأبحاث إلى أن الرمان قد يكون له تأثيرات إيجابية على الصحة الجنسية وصحة البروستاتا. يجدر بالذأن أشير إلى أن الرمان لا يعتبر علاجا بذاته لأي حالة صحية، ولكنه يمكن أن يكون جزءا من نظام غذائي صحي ومتوازن. قبل استخدام الرمان أو أي مكمل غذائي أو عشبي لأغراض طبية، دائما يجب استشارة الطبيب المختص لتقييم الحالة الصحية الفردية وتوجيه الاستخدام السليم. في الختام، يمكن القول إن الرمان هو ثمرة طبيعية مغذية ولها قيمة صحية معروفة. يتم التأكيد على فوائدها في القرآن الكريم والسنة النبوية، وتستخدم في الطب القديم والحديث في عدة استعمالات. للاستفادة الكاملة من الرمان وفوائده، ينصح بتضمينه كجزء من نظام غذائي متوازن ومتنوع. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو الديني. نسأل الله أن يجعل ما قدمناه في ميزان حسناتنا، وإن ينفعنا وإياكم به. نشكركم جميعا على المشاركة والاستماع، ونتمنى أن تكونوا استفدتم واستمتعتم بالمحتوى. دعونا نعمل سويا على نشر الخير والسلام في مجتمعنا، وإن نكون قدوة حسنة للآخرين. ولا تنسوا أن تدعوا لنا ولجميع المسلمين بالتوفيق والهداية. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فلينظر الإنسان إلى طعامه